الاقتصاد الاجتماعي والتضامني هو رافعة مدمجة لمغرب النموذج التنموي الجديد. إذا غادي نشوفوا 6 أو 5 ديال المحاور أساسية. أولا، علاش اليوم هذا النقاش؟ ثانيا، في أي سياق كيندرج النقاش ديال اليوم ديال l'économie sociale et solidaire en tant que levier inclusif pour un Maroc du nouveau modèle de développement. ثالثا، شنو هي الأسئلة اليوم اللي ممكن سميتو اللي اليوم تؤرق الفاعلين ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني. المحور الرابع هو غادي نشوفوا شنو هو واقع الحال ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني بالمغرب. واخيرا هو كيفاش اليوم نضمنوا واحد الانتقال من الاقتصاد الاجتماعي ديال الجبر ديال l'économie sociale de réparation à une économie sociale de transformation. دوك اليوم اعتبروا بان اضعوا امام الطلبه، امام الساده الاساتذه، امام مختلف مكونات ديال كليه متعدده التخصصات ارضيه للنقاش، ارضيه للتفاعل. ولما لا، ربما لا تطورنا في النقاش، لما لا يكون لا ديكلاراسيون دو لاغاش، اعلان العرائش، لان ممكن ياسس المرحله الجديده. لان خصنا نعرفوا اليوم الاقتصاد الاجتماعي والتضامني اصبح اختيار استراتيجي لبلادنا، لان في النموذج التنموي الجديد ربما سي لاكس stratégique numéro 5 dans le cadre du Maroc de transformation. Donc c'est un choix stratégique pour le Maroc. Le Maroc post-Covid-19, le Maroc du nouveau modèle de développement. Et enfin غادي نحاول نعطي خاتمه، غادي نحاول نختم المداخله ديالي. إذن donc mon intervention cherche à mettre en lumière deux questions qui sont au centre du débat, qui sont au centre de discussion entre les différents acteurs de notre pays. السؤال الأول هو كيفاش اليوم الاقتصاد الاجتماعي والتضامني يربح معركة ديال التنمية المجالية وديال اقتصاد منتج متنوع خالق للقيمة المضافة وكذلك للشغل. ثاني سؤال هو كيفاش اليوم نحطوا واحد الديناميه ديال الابراز ديال اقتصاد اجتماعي وتضامني جديد، ولكن مع احداث واحد النوع ديال القطيعه مع النظره السابقه للاقتصاد الاجتماعي والتضامني اللي كان كيعرف لي زاكتيفيتي دو سوبزيستانس ا فيبل فالور اجوتي، وهادشي غادي يرجع له. ولكن يصبح اليوم الاقتصاد الاجتماعي والتضامني كيهتموا به مقاولين ديناميين مهيكلين ومبتكرين، بمعنى العمليه هنا غادي نشوفوا العمليه ديال الابتكار. اذا في اي سياق اليوم كيندرج هذا النقاش؟ اولا على المستوى الدولي، اليوم على المستوى الدولي نمر بأزمة من بعد كوفيد 19، واهم تجليات ديال هذه الازمه عطاتنا واحد الحاجه من اواخر 2019 الى الان. الكل توجه الى الدوله ولم يتوجه الى القطاع الخاص في معقل النموذج الموديل نيوليبرال. ملي كنهضروا على الولايات المتحده الامريكيه بالاتحاد الاوروبي الى غير ذلك، الكل توجه للدوله. ولكن اليوم اللي خصنا نعرفوا هو كاين واحد النقاش ديال حول ديال واحد النموذج في العالم اللي باقي ما تبرراتش المعالم الكبرى ديالو، لان باقي ان ديبا دو شوك. Un débat de choc, c'est-à-dire on cherche sur des alternatives. اليوم كنبحثوا على شنو هي البدائل الممكنه. هاد البدائل كتلقى جذورها في واحد الالتقاء ديال واحد الاراده سياسيه
مع حركه ديال مع دي موفمون كي انيم لا سوسيتي سيفيل. اذا اصبح اليوم الدوله بدون الاقتصاد الاجتماعي هو صعب. على المستوى الثاني في السياق الدولي، عودة النقاش بقوة في الأشهر الأخيرة حول لو ريشوفمون كليماتيك، حول لا سوفرانتي أليمونتير مونديال، حول repenser le rôle de l'État، إعادة النظر في دور الدولة، كذلك في إعادة توطين ديال الأنشطة الصناعية بشكل عام، ديال لا غولوكاليزاسيون. إذا بشكل عام هناك بحث عن نموذج جديد، عن مخارج قادرة على معالجة أعطاب وآثار أزمة كوفيد-19. إذا في هذا النقاش الاقتصاد الاجتماعي والتضامني حاضر بقوة في هذا النقاش، لأن اليوم هنا غادي نرجع في لا ديفينيسيون في هذا. كاين كذلك المحور الثالث في السياق الدولي هو ديال لاجوندا 2030 واللي 17 اوبجيكتيف دو ديفلوبمون دورابل اللي تم التبني ديالها مختلف الدول الاعضاء في هيئه الامم المتحده سنه 2015. كتمنح حنا واحد الاطار عام لتتبع التقدم الحاصل في مجال انجاز وتحقيق اهداف التنميه ونماذج التنميه المندمجه، c'est-à-dire les modèles de développement holistique et intégré. اخيرا في السياق الدولي، هو اليوم اصحاب القرار السياسي على المستوى العالمي خصوص فيما يخص لاجوندا 2030 هو كيفاش ممكن ننجزوا اهداف ديال التنميه المستدامه على المستوى المحلي، c'est-à-dire on doit chercher, on doit trouver un ancrage territorial des objectifs de développement durable. هذا الإطار، في هذا الإطار إذا كيبان بأن أصحاب القرار كيعطيو أهمية خاصة ومتنامية للاقتصاد الاجتماعي والتضامني، لأنه على الأقل هو آلية ديال إحداث ديال التنمية المجالية. خصنا نفرقوا ما بين التنمية المجالية دو ديفلوبمون لوكال et du développement territorial parce qu'il y a une grande différence. ما هو السياق الوطني اليوم لعودة هذا النقاش؟ نقدر نحدو في 5 محاور أساسية. أولا في السياق الوطني هو ديال الجهوية المتقدمة. في الجهوية المتقدمة الجهة اليوم كتبان هي القادرة لضمان الانتقال من التنمية المحلية إلى التنمية الترابية. C'est-à-dire la région est la mieux adaptée pour rassurer le passage du développement local au développement territorial. Lorsqu'on parle du développement territorial, on parle qu'il y a une certaine appropriation du développement par les acteurs. بمعنى الفاعلين كيكون عندهم حق التملك ديال التنمية، وكذلك d'assurer le passage pour territoire et au projet par territoire. إذا اليوم في الجهوية المتقدمة هو ما يبقاش المشروع من أجل المجال، ولكن المشروع اللي كيدار من طرف المجال، لأن المشروع من أجل المجال planifié, diagnostiqué et il va exécuter sur le territoire, mais il n'y avait plus l'implication des acteurs du territoire. تشخص وتخطط ولكن أنا جيت تنفذ عندي، سي سا لو بروجي بور تيريتوار. مي اليوم كنعيشوا لحظة ديال لو بروجي بار تيريتوار، c'est-à-dire تشخيص la planification par les acteurs du territoire. C'est-à-dire c'est ce qu'on appelle actuellement
c'est le territoire construit. Donc, في هذا الإطار كيعطينا بأن le territoire est perçu comme une construction d'acteurs. هنا الاقتصاد الاجتماعي والتضامني كيلعب على ديك البعد المجالي في المبادرات ديالو، وكذلك ممكن يكون عامل ديال انعاش ديال هذا المجال. ثاني في السياق الوطني، اليوم المغرب مطالب باش يواجه مجموعه ديال التحديات، تحديات اجتماعيه، تحديات اقتصاديه، تحديات بيئيه، تحديات جيوبوليتيك. l'attractivité جاذبيه تنافسيه ولا ديفيرونسياسيون دي تيريتوار. اليوم الى ما قلنا في الجهويه المتقدمه بان كل جهه كتقلب على الجاذبيه ديالها، كل جهه كتقلب على التنافسيه ديالها، ولكن ما يمكنش الجاذبيه والتنافسيه الا ما كانش واحد النوع ديال لا ديفيرونسياسيون. ناخذ مثلا الجهه التي تهمكم، الجهه ديال طنجة، تطوان، حسيمه. Lorsqu'on parle sur l'attractivité, la compétitivité de la région, كنهضر على طنجة مات كذا اكسترا لي بروجي ستركتورون، ولكن on oublie les autres provinces. في العرايش كاين حوايج اللي كيخلق لا ديفيرونسياسيون. Ce que vous avez à Tanger, c'est dans le monde. Le monde actuellement يشخص la différenciation. شنو هو التميز؟ شنو هو الاختلاف بعدا غير وطنيا؟ شنو الحاجه اللي كتخلي la région de Tanger, Tétouan, Al-Hoceima se différencier par rapport à la région de l'oriental. هاد لا ديفيرونسياسيون ما كنقلبوش عليها في التكنوبول، ما كنقلبوش عليها في لي بول دو كومبيتيتيفيتي، ما كنقلبوش عليها في لي بور. Non, la différenciation, c'est de la dynamique des acteurs. Had l'excellence, dynamique des acteurs offre l'excellence territoriale. La dynamique des acteurs et l'excellence territoriale, ce que nous pouvons faire dedans, c'est l'économie sociale et solidaire. Quatrième élément, هو اليوم كنهضروا على التحول الرقمي، أصبح رافعة مهمة للمجال. هذا التحول الرقمي ممكن الاقتصاد الاجتماعي والتضامن ممكن يلعب فيه دور، وممكن التحول الرقمي يلعب دور فائدة الاقتصاد الاجتماعي والتضامن. Et enfin, جانا la commission, le rapport ديال la commission du nouveau modèle de développement هضر على l'émergence d'une nouvelle économie sociale et solidaire, l'émergence d'une nouvelle et le passage الانتقال من الاقتصاد الاجتماعي ديال الجبر de réparation à une économie sociale et solidaire de transformation. Donc, c'est une innovation majeure du nouveau modèle de développement. C'est-à-dire qu'il y a une volonté de faire de l'économie sociale et solidaire un secteur économique à part entière. C'est-à-dire c'est une troisième voie. On a نشوفوا pourquoi علاش بان اليوم قلنا سي لا troisième voie. بانه رافعه ديال خلق الثروه، خلق اليد العامله، ديال الادماج، ديال الانكلوزيون، ديال التقدم الاجتماعي et du développement et تنميه المجالات. En effet, في هذا الاساس اليوم شنو هي الوضعيه الحاليه ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني في المغرب؟ شنو هو واقع الحال ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني في بلادنا؟ الاولى خصنا نتفقوا على واحد الحاجه، بان ليميرجونس، الظهور، ماشي لان الظهور من زمان، هادشي راه شفتوه وكذا اكسيتيرا ديال منذ زمان في ثقافتنا، الثقافه المغربيه ولا في ثقافتنا الاسلاميه بعنا منذ زمان، ولكن كانت
واحد الاعتراف سياسي مي محتشم بان مع في سنه 2000، واللي خدا لابيلاسيون ديال خدا الاسم ديال ليكونومي سوسيال سوليدير. 20 سنه وهاد ليكونومي سوسيال سوليدير اللي حاولنا رجعنا شويه هذه 20 سنه ديما كنجبروه لاصق في شي قطاع بين ماشي اختيار استراتيجي. مره نحطوه مع السياحه، مره نحطوه مع الشؤون العامه والحكومه، مره نحطوه مع الصناعه التقليديه. بحال حنا غير حاشمين من هذا الاقتصاد الاجتماعي، وكل مره فين كنحشيوه صديق ني با كلير. ولكن اليوم نفهموا بان الاقتصاد الاجتماعي التضامني كيعرف واحد التطور. اولا كاين هناك واحد الجينيراسيون، هادشي غادي نشوفوها، كاين واحد الجيل ديال الشباب اللي صبح كيفضل المقاولات ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني، رغم ان الدوله حاولت تاخذ بعض الاشكالات والاكراهات اللي كيعرفها الاقتصاد الاجتماعي والتضامني، وبعض الجهات، وهادشي غادي نجيلو، وبعض الجهات رغم ان القانون لا لوا 111/14 من بين الاختصاصات الذاتيه ديال الجهات المتقدمه في بلادنا، طبقا وهادشي غادي نشوفوه في العرض، هو ان عطات اختصاص ذاتي اون كومبيتونس بروبر بور لا ريجيون، سي لا بروموسيون دي ليكونومي سوسيال سوليدير. كاين من اصاب وكاين اللي ما داهاش في الاقتصاد الاجتماعي لان ما عندوش اولويه. وغادي هادشي كيبان حتى في البرنامج ديال التنميه الجهويه، البروغرام دو ديفلوبمون ريجيونو، في الشيما ريجيون دو لاميناجمون دو تيريتوار. دونك بان بان الناس ما عطيش اون بريوريتي à l'économie sociale et solidaire. في ليتا دي ليو، اول حاجه هو على الاقل في المغرب استطعنا نعطيو واحد التعريف معين للاقتصاد الاجتماعي والتضامن. على الاقل اليوم نقدر نقولوا عندنا دو ديفينيسيون au Maroc. La première remonte en 2015 اللي كترجع في 2000، كترجع لسنه 2015 مع لو رابور، مع التقرير ديال لوتوسيزي الاحاله الذاتيه ديال المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي سنه 2015 اللي كان تحت عنوان الاقتصاد الاجتماعي التضامني رافعا للنمو المدمج، l'économie sociale et solidaire, levier de croissance inclusive. C'est donc publié en 2015. وعندنا اليوم لجنة النموذج التنموي الجديد أعطى تعريف آخر. إذا احنا اليوم أمام تعريفين أساسيين في البلاد، واحد في 2015 واحد في سنة 2021. غادي نشوفوا التعريف ديال المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي اللي حاول يركز على التعريف المدمج ديال الاقتصاد الاجتماعي، c'est-à-dire une définition inclusive ديال l'économie sociale et solidaire. حاول يعرف الاقتصاد الاجتماعي والتضامني هو واحد المجموعه ديال الانشطه والاقتصاديه والاجتماعيه اي شوفوا معايا la définition qui était donnée pour l'économie sociale et solidaire en 2015, c'est-à-dire que l'ESS est l'ensemble des activités économiques et sociales. ما معناه بأن المرجع الأساسي لهذا التعريف هو مرجع كيرجع بنا un petit peu ce qu'on appelle une définition francophone من الدراسة الفرنسية. ولكن هذا التعريف جا في واحد السياق معين ديال comment peut-on repenser l'économique et le social، أي في سياق ديال إعادة التفكير في علاقة الاقتصادي بالاجتماعي. c'est-à-dire
Le contexte اللي جات فيه la définition, c'est pas au Maroc, c'est à l'étranger, plus précisément en France, c'est en 1981, avec l'élection de François Mitterrand, le président socialiste François Mitterrand. C'est-à-dire, c'est de réparer, c'est-à-dire l'économie sociale et solidaire, il doit réparer une fracture sociale. يعالج واحد واحد الكسر الاجتماعي. كنجيو لو نوفو موديل ديفلوبمون في 2021 كعرفنا الاقتصاد الاجتماعي والتضامني بلو تيغ سيكتور دو تيرد سيكتور ستادير مقاربه الانجلو ساكسونيه. هنا في اللي رجعنا للتعريف الاول، هنا ليكونومي المس الاقتصادي والاجتماعي والتضامني شوفوا معايا غادي يهضر على لونتربرونيا سوسيال افيك ا. في النموذج التنموي الجديد غادي يحاول يعرف الاقتصاد الاجتماعي والتضامني بان bien sûr c'est un ensemble des acteurs mais qui engage des activités économiques à visée sociale. À visée sociale. C'est-à-dire, c'est un appel à donner un sens social à l'activité économique. بمن هي دعوة لإعطاء البعد الاجتماعي للنشاط الاقتصادي، ولكن في نفس الوقت كيركز على اليشيل لوكال، c'est-à-dire qu'il y a une approche territoriale ديال l'économie sociale et solidaire. ولكن هنا هذا التعريف اللي عطاته اللجنه ديال النموذج التنموي الجديد غتهضرنا على لونتربرونور نو او ريا سوسيال. وهنا غادي نجي لها في المحور اللي من بعد هذا، وغادي نشرح علاش كاين هذا التحول اليوم. بمعنى حاولنا نبينوا الاقتصاد الاجتماعي هو مجموعه ديال الانشطه الاقتصاديه ولكن ذات بعد اجتماعي. ستادير هنا كنا كنهضروا على لا ريسبونسابيلتي سوسيال في التعريف الاول، ولكن في التعريف الاول كنهضروا على لا ريسبونسابيلتي في التعريف الاول كنا كنهضروا على la responsabilité sociétale de l'économie sociale et solidaire. Ici, on parle sur la responsabilité sociale, sociétale et territoriale. La deuxième définition qui était proposée par la Commission du nouveau modèle de développement. اش يعطينا انتقال من l'entrepreneuriat social à l'entrepreneuriat social innovant. معناه ملي كنهضروا على لونتربرونيا معناه اننا كنكونوا حاملين لحلول على وضعيات معينه، ولكن كنطلبوا امكانيات باش نساهموا في ديك الحل في ديك ايجاد الحلول في ترجمه الحلول. في لونتربرونيا سوسيال معناه كاين هنا خصنا نفرقوا، كاين الدوله المحتضنه، الدوله الراعيه. c'est-à-dire l'État, c'est l'adoption par l'État. C'est-à-dire que l'économie sociale et solidaire dans le cadre de l'entrepreneuriat social ما قادرش يخرج من كما كنقولوا حنا ما قادرش يخرج من ديك الكاري اللي عطيه ليتا اللي عطيه الدوله، وما قادرش يتنفس بلا بها. c'est-à-dire عايش بالدعم، عايش بكذا، ونشوفوا مجموعه ديال البرامج. دونك سي في certaine évaluation de l'NDH 2005 avec bien sûr le plan Maroc vert. C'est-à-dire كتحس ديك الارتباط مع الدعم avec la subvention. Mais اليوم avec la commission du nouveau modèle de développement كنهضروا على l'entrepreneuriat social innovant. C'est-à-dire lorsqu'on parle de l'entrepreneuriat, c'est l'action d'entreprendre. On cherche de l'efficacité.
كنبحثوا على الفعاليه. الدور ديال الدوله سي ليتا انكوباتور، الحاضنه ماشي المحتضنه، الحاضنه لانكوباتور. الدوله المواكبه ليتا اكومبانياتور، ليتا بارتنير. ستادير ما بقاش نعطيك هنا غادي نخرجوا من لاسيستانا دو فاسون او دوتر. ستادير اليوم كنعطي ديك البعد المقاولاتي اليوم في لا كوميسيون ديال نوفو موديل دو ديفلوبمون، البعد المقاولاتي للاقتصاد الاجتماعي والتضامني. ما يسرع على المقاوله خصو يسرع على الاقتصاد الاجتماعي والتضامني. بون بيان سور انا ما هادشي ما نكروش بان كاين دي زينيسياتيف، مي كاين ليكونومي سوسيال سوليدير حاول يرتبط بهذه العمليه ديال لاسيستانا. راه حتى في لا كوميسيون دي نوفو موديل ديفلوبمون قالت لك افابل فالور اجوتي، ما عندوش ديك القيمه المضافه. على اي المستوى الثالث على الواقع الحال في بالنسبه للاقتصاد الاجتماعي والتضامني في بلادنا، هو كاين واحد التغيير ديال التغيير ديال الجينيراسيون. اسمحوا لي في لونتربرونيا سوسيال، لونتربرونيا سوسيال انوفون، وفي لونتربرونيا سوسيال كانت العلاقه ديال الدوله مع ليكونومي سوسيال سوليدير كانت علاقه عموديه، une relation verticale parce que c'est très important. Lyon, l'entrepreneuriat social innovant, ce qui était proposé par la Commission du nouveau modèle de développement, c'est une relation horizontale. علاقة أفقية. هنا باش هضرت انا في اللحظة هضرت على الدولة، الشركة اكسيتيرا، باسكو سون دي غران زونجو اللي جايين غدا بالنسبة للاقتصاد الاجتماعي والتضامن. كذلك اليوم كنلاحظوا في المغرب، كنلاحظوا هو كاين واحد لو شونجمون ديال جينيراسيونيل بالنسبه للاقتصاد الاجتماعي والتضامني. اليوم كاين اقبال شباب ونساء متعلمات على مقاولات ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني. اذا لك الجيل اللي اسس واحد الوقت التعاونيات ومقاولات ديال الاقتصاد الاجتماعي، كان سي une génération qui se lève par injustice. اليوم nous sommes devant une nouvelle génération des entreprises de l'économie sociale et solidaire qui se lèvent par compétence. إذن شوفوا معي كاين هذا التحول على المستوى ديال بأن الجيل للجيل. إذا كان واحد الجيل ديال se lève par injustice، اليوم se lève par compétence. اليوم كنشوفوا قطاعات اخرى ديال لي نيميريك ديال لي سيرفيس اكسيتيرا اللي اليوم فيها واحد النوع ديال شي الاكراهات اليوم اللي كتحد، ونقاط الضعف اليوم اللي كتحد من القوه ديال او الظهور ديال الاقتصاد الاجتماعي على المستوى الوطني. اولا كاين مشكل ديال الحكامه. اليوم اللي جينا نعمو بلادنا كاملين كاين ضعف او غياب الحكامه، وهذا اللي نراجع او راجع هنا غادي راجع لي كارونس انستيتيسيونيل، وكذلك راجع نسبه الاميه، نسبه ديال بان الناس ما عندهاش لي بواط اوتي اكسيتيرا، وهذا الشيء اذا كاين ضعف ديال الحكامه. كاين الاكراه او نقاط الضعف الثانيه هو دي كارونس انستيتيسيونيل، وهاد لي كارونس انستيتيسيونيل هي مرتبطه بالامكانيات اللي كتوضعها الدوله لدى الهيئات الرسميه ولدى المؤسسات اللي مكلفه بمواكبه ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامن، رغم ان كاين واحد النمو ملحوظ في عدد ديال مكونات ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامن. كذلك هو راجع للغياب
ديال التنسيق ما بين مختلف المتدخلين. ما كاينش الالتقائيه، ما كاينش لا كورديناسيون. هذا مهم. الكل يشتغل، الفلاحة تشتغل على قطاعها، الصناعة التقليدية تشتغل على قطاعها في المجال ديال التعاوني، وكل واحد كيشتغل وكل واحد كيواكب، ولكن ما كاينش واحد العمليه ديال الالتقائيه، ما كاينش واحد العمليه ديال لا كونفيرجونس ديال البرامج. اذا هنا غادي نجي في بين لي بيست دو ريفليكسيون. هنا الجهات ممكن تلعب هذا الدور، انها تكون اليه ديال التنسيق ديال هذه البرامج اللي موجهه للاقتصاد الاجتماعي والتضامن. كاين اكراهات سوسيو اقتصاديه اليوم، تعاونيات كيوجدوا صعوبه الولوج الى التمويلات البنكيه. اذا كان عندنا الاقتصاد الاجتماعي والتضامني كاختيار استراتيجي في نموذج التنموي الجديد، خصنا نحسموا المشكل ديال التمويل. اذا قدر يهز التعاونيه، تهز الملف ديالها تمشي للبنك تبغي تستافد من الانطلاقه، قدر واحد شويه يقول لا نو، انا بالنسبه للانطلاقه عندي اوتو انتربرونور لي بتيتي موين انتربريز. ولكن اليوم انا كيبان لي العمليه ديال التمويل ربما هذا المشكل غادي تحل. هذا المشكل كاين مشكل ديال التسويق. انا اجي اليوم باش نحط لكم واحد نموذج ديال لا كوميرسيزاسيون ديال لي برودوي دي كوبيراتيف. واخيرا هو غياب ديال التغطيه الاجتماعيه. مزيان حنا من بعد تم اطلاق اليوم هاد الورش ديال لا بروتيكسيون سوسيال، ولكن تعاونت ملي كتمشي تبغي دير التغطيه الاجتماعيه في مثلا في لا سي ان اس اس ولا شي حاجه، باقي اليوم الناس ديال لا سي ان اس اس. وهنا خص يتوضح هذا السوء الفهم. كيقولوا له بانك انت، وعلما ان التعاوني ماشي هي الشركه، لان التعاونيه اديرون ترافايور par rapport à la société. Non, actionnaire c'est pas travailleur, mais la coopérative وبالنسبه لك يقول له لا انت vous êtes membre de la coopérative, tu n'es pas travailleur. والاشكال خصو يتحل بخصوص انا بخصوص التعاونيات اللي كيتواجدوا فيها الناس ديال الصناعه التقليديه. كاين الناس اللي دوزوا سنوات، والناس اللي كيتواجدوا في الصيد البحري، التعاوني ديال الصيد البحري بخصوص في لابيش ارتيزان، في الصيد التقليدي. لان لا يعقل اليوم هذه الفئه يتم اقصائها من التغطيه الاجتماعيه، ولكن التغطيه الاجتماعيه تكون جماعيه. اي انفان parmi les contraintes او نقاط الضعف هو ان اليوم الاقتصاد الاجتماعي والتضامني باقي كيطغى عليه هذيك لي زاكتيفيتي دو سوبزيستانس ا فيبل فالور اجوتي، اما الصناعه التقليديه اما الفلاحه. وكي اليوم بالنسبه لجهه الشرق كنشوف بان كاين جيل جديد من مقاولات الاقتصاد الاجتماعي وكاين، وهذا الجيل الجديد هم شباب اللي داروا تعاونيات رقميه، تعاونيه الاستشاره، تعاوني. وهذا شيء مهم. نقدر نلقى اليوم اون كوبيراتيف نيميريك فيها لونسومبل دي زانجينيور ديال لانسا. سي تري بيان. où ils travaillent, ils développent des applications, ils développent des programmes, donc dédiés aussi à l'ensemble des acteurs de l'économie sociale et solidaire. وحتى في النموذج لجنة النموذج التنموي أشرت بأن خص اليوم نتوجهوا للمجالات الجديدة. خامسا، كيفاش اليوم نضمنوا واحد او نامنوا الانتقال من الاقتصاد الاجتماعي ديال الجبر ديال الريباراسيون، الاقتصاد الاجتماعي ديال الترانسفورماسيون. اقترح عليكم بعض الافكار بغيت نتقاسمها معكم اليوم، اللي ربما تكون نتفاعلوا فيها جميع. اولا، وحط فيها 10 محاور اساسيه. المحور الاول، خص اليوم
اطار قانوني ديال الاقتصاد الاجتماعي في بلادنا في المغرب. خاص اطار قانون اطار اللي على الاقل يضمن واحد الحمايه معينه للاقتصاد الاجتماعي بالمغرب. هذا ورش ربما فتحته وزاره سنوات باقي ما كملش، ولكن انا اقول هاد لوا كادر، هاد القانون الاطار خص يكون فيه نقاش مجتمعي، اولا مع في الجهات، في الاقاليم، في الجماعات. شي اليوم المغرب الحاجه كاع اللي كديرها بلا استشارات واسعه وحقيقيه، ماشي باش ديرني لا فاساد كديرها ضدي. اكبر درس اليوم الحاجه اللي كديرها بلا بيا راه كديرها ضدي. كما بغى يخرج القانون واخا يكون المثل، ولكن اليوم الا ما كانش الاشراك الحقيقي في هذا النقاش وما يبقاش حبيس اللجان ديال الوزاريه، لا خصو يخرج يكون فيه الحضور القوي ديال الفاعلين الحقيقيين، ماشي هذا ديالي وهذا ماشي ديالي، ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني. تكون فيه الجماعات الترابيه، يكون فيه فعاليه المجتمع المدني، وتكون فيه الجامعه المغربيه. ان خص يكون فيه نقاش مجتمعي. هاد الوكالة خصها تجاوب على 5 ديال او 6 ديال الحوايج، وخصها تجسد هذا القانون الاطار، خصو يجسد 6 ديال الحوايج اساسيه. اولا، شنو هي الرؤيه اللي كنتقاسموها جميع كمغاربه حول الاقتصاد الاجتماعي والتضامني، وشنو هو دوره بشكل واضح في هذا النموذج التنموي الجديد. ثانيا، توضح شنو هي الحكامه ديال هذا القطاع، وشنو هي كيفاش نحدوا les modalités de partenariat claires, les modalités qui doivent être claires de partenariat ما بين الدولة وما بين الجماعات الترابية وما بين الفاعلين ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامن. ثالث مكون اللي خصو يكون اساسي في هذا القانون لا لوا 4 هو ديال الهيكله ديال الفاعلين ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامن. وانا غادي نجي نهضر على هذه القضيه ديال لا ستركتوراسيون، غنهضر على لو موديل اسبانيول. اليوم مزيان نقولوا بان التعاونيات نرتقي بها الى مقاولات، une activité économique à part entière, mais les acteurs de l'économie sociale et solidaire doivent se structurer comme le secteur privé qui s'est structuré dans le cadre de la CGM. رابع مكون اللي خصو يكون في داخل القانون الاطار هو شي آلية، ماشي آليات، mais comment peut-on financer le secteur de l'économie sociale et solidaire au Maroc. C'est-à-dire un dispositif de financement bien clair. غادي نهضروا على les principes, على la meilleure gouvernance, etc. Donc, la deuxième piste de réflexion خص تكون سياسة عمومية واضحة. معناه اليوم في الحكومة المعينة أخيرا كاينة وزارة، عرفوا واش وزارة ديال الصناعة التقليدية والاقتصاد الاجتماعي. خص اليوم تحدد لنا شنو هما لي زوريونطاسيون جينيرال ديال هاد المينيستير qui va se charger de l'économie sociale et solidaire, les orientations claires. Bien sûr, à les orientations à توجهات ديال الوزاره اللي غتكون مكلفه بالاقتصاد الاجتماعي en liaison avec le nouveau modèle de développement. La troisième piste de réflexion، علاش اليوم في بلادنا ما ناخدوش تجربه ديال التدبير المفوض
وديال مجموعه ديال الخدمات العموميه اللي تمنح الفاعلين في الاقتصاد الاجتماعي التضامني، وقدر تكون اون ديمارش اكسبيريمونتال. باغ اكزومبل انا غادي نعطيكم اكزومبل. اليوم الناس اللي كتشتغل في ليكونومي سيركولير، اللي كتشتغل في لو ريسيكلاج، سي لي زونتربريز ليكونومي سوسيال اي سوليدير. علاش ما تعطالهمش هاد التدبير المفوض في جمع النفايات؟ مثلا علاش ما تعطالهمش؟ اليوم عشنا ازمه، خصنا نفهموا واحد القضيه، مع ازمه كوفيد بان بان عندنا الهشاشه في القطاع الصحي في بلادنا. علاش ما تعطاش المقاولات ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني وتشتغل في الدومين ديال في المجالات ديال الصحه، في ديال المساعده الاجتماعيه؟ par exemple des aides-soignants, des gens qui présentent qui offrent l'assistance sociale, etc. Donc ممكن، وهذا حتى لجنة النموذج التنموي جات بهذا المقترح، ولكن خص اون ديمارش اكسبيريمونتال على اساس نجح التجارب. ولكن ملي كنقولوا اون ديمارش اكسبيريمونتال خصنا نواكبوها. يعني كاين اللي ما غيعجبوش هاد سيت بيست دو ريفليكسيون، وربما يبغي يفشل التجربه. لا، حنا خص اليوم نتحملوا مسؤوليتنا باش ننجحوا هاد النوع ديال الاكسبيريونس، على اساس غدا نجحت في واحد اون ريجيون، تال ريجيون ممكن تعمم في جهات اخرى. ماشي لان لا، باسكو المغرب باغيها، المغرب دو دوما il le veut. كاين quatrième piste de réflexion هو développer l'entrepreneuriat social innovant. أنا كنقول اليوم أنا في حضرة كلية متعددة التخصصات ديال العرائش، وفي الماستر ديال سيدي أحمد. اليوم المؤهل في بلادنا ممكن ديفلوبي هاد l'entrepreneuriat social innovant، c'est l'université. C'est l'ensemble des masters. C'est l'ensemble ديال ليسونس بروفيسيونيل هي اللي ممكن تلعب هاد الدور ديالها. الرهان على مكاتب الدراسات هو رهان خاطئ. يعني المشكل ماشي تقني، سي با كيسيون تكنيك en managérial. C'est un problème de vision. C'est un problème d'accompagner. C'est un problème d'instaurer la confiance avec l'ensemble des acteurs qui sont capables d'instaurer cette confiance perdue. C'est les universités. Donc les universités، أنا هنا غادي نفتح القوس إلى اسمح لي سيدي أحمد. ما نجيش نقول أن الجامعة غدا مثلا غتوقع مع الجهة، ولا غتوقع مثلا مع واحد المؤسسة عمومية معينة على أساس باش نديرو ماستر ديال الاقتصاد، أو وزارة معينة أو ونقولوا نديرو ماستر ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني، والجامعة باش تتكلف وباش ديفلوبي لونتربرونيا سوسيال انوفون اكسيتيرا. والجامعة ما تيدخلوا هنا هذيك الاعتمادات اللي كاينه في الاتفاقية ديال الشراكة، وكينجبروا الماستر كتعاني الجامعة باش تصرفات ديك الميزانية في حوايج وحده اخرى. لا، خص رؤساء الجامعات وعمداء الكليات خص الاعتمادات، باسكو اكطويلمون سي لوردوناتور، سي البريزون دو لونيفرسيتي، ولكن لو دويان سي سوز اوردوناتور. ديك الاعتماد تمشي لديك الماستر، نفينونسي بها الطلبه، نفينونسي بها ابحاث، نفينونسي بها لي فيزيت ديشونج. غدا ملي كتقول الماستر مسطره رئاسه الجامعه، لا، اليوم تكون الامور واضحه. سي اون فو ديفلوبي بيان سور توجور ديالنا يمشي للجامعه،
المغربيه ونثيقوا في الجامعه المغربيه اليوم. خصنا نثيقوا في الجامعه ديالنا. يعني الجامعه اليوم هي محرك اساسي في هذه العمليه، وعندها دور اساسي ورئيسي. ما يمكنش غدا يكون جي واحد 2 ماستر 3 ماستر في كليه متعدده التخصصات ان بيجي دو 4 مليون دو درهم، وغادي يمشي لواحد اون اوتر فاكولتي اللي ما عندهاش لو ريلاسيون لورسك اون ا سيني لو كونفونسيون سي ديفلوبي لونتربرونور. اذا هنا دور مهم، لان لونتربرونيا فيه حتى لانكوباسيون، فيه حتى لاكومبانيومون، فيه حتى ان ممكن تشتغل على لينوفاسيون، ستادير لينوفاسيون على الابتكار في منتوجات، كيفاش اننا نساعدوا التعاونيات ولا مقاوله الاقتصاد الاجتماعي والتضامني كيفاش تبتكر منتوجات اخرى، ولكن بالدور ديال الجامعه. والجامعه بيان سور كتنفتح على مجتمعها، ولكن في نفس الوقت الاقتصاد الاجتماعي كينفتح للجامعه باسكو ي اون فالور اجوتي، كاين واحد النوع ديال التكامل. البيست دو ريفليكسيون الخامس هو ديال ان انترلوكوتور بريفيليجي. هو اليوم خص هياكل ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني جا الوقت اللي خصها تهيكل في اطار فيدراليات كما اسبانيا، فيدراليات اللي تدافع على المصالح ديالها، اللي تدافع، اللي تكون قوه اقتراحيه، اللي يكون عندها الدور الاستشاري، اللي يكون عندها الدور ديال الاقتراح. اذا خص اليوم التعاونيات ومقاولات ومكونات ديال الاقتصاد الاجتماعي خصها ضروري اليوم ان سيغتان ريستركتوراسيون، على اساس تكون مخاطب ديال في مجال ديال الاستشاره، في مجال ديال الاقتراح، في مجال الدفاع عن المصالح المشتركه، كما ماشي عيب كما المقاولين ديال لا سي جي ام. لا سي جي ام نهار اللي وصلنا لضمان الاكسجين لو بلان دو رولونس ils ont proposé. Mais qu'est-ce qu'ils ont proposé? Une feuille de route pour la relance économique? Non. Tout simplement non. La CGM tout simplement بدات كتدافع على راسها، تقلب كيفاش تستافد، comment il doit bénéficier. ما عطاتش une vision de relance, une vraie relance économique pour le payer. عطات إجراءات، ما عطاتش une vision des mesures. اليوم l'économie sociale et solidaire خصو هو il doit se restructurer. خاص اليوم يكون واحد لارتيكولاسيون، واحد الالتقائيه ما بين مختلف مكونات ديال الاقتصاد الاجتماعي. الالتقائيه تكون فيها الجامعه، تكون فيها الجهات، يكون فيها المؤسسات، يكون ان ايكو سيستيم ريجيونال اللي ممكن تجمع مختلف لي زانكوباتور ديال الشبكات ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامن. علاش؟ اولا من اجل خلق المساهمه في الديناميه ديال الاقتصاد الاجتماعي التضامني. ثانيا نخدموا على لينوفاسيون سوسيال ديال الابتكار الاجتماعي. ثالثا هو على الاقل ممكن ندجو ونديفوزيو واحد لي بون براتيك، وهذا غادي يساعد. هضرنا قبيله على ديفايونس دو غوفرنانس، ديفو دو غوفرنانس، غادي يساعد ملي كيكون عندنا لي بون براتيك، الممارسات الجيده، ممكن تساعد باقي المكونات انها تضمن او ترفع من ليسبيرونس دو في ديالها. اذا هنا خاص ان انكوباتور، وانا كنقول لانكوباتور il doit se situer au sein de l'université. كلشي يكب في l'université. un centre d'incubation، مركز ديال الحاضنه تكون au sein ديال l'université. النقطة السابعة هو ديال ان فينونسمون نوفاتور. دونك خص القطاع البنكي يتحمل مسؤوليته. خص كذلك، وانا هضرت هنا على البيست انوفونت، هضرت على واحد البيست اللي هي مهمة. اليوم قانون 111/14 كيعطي للجهات احداث شركات ديال التنمية الجهوي، سكون ابل دي سوسيتي دو ديفلوبمون ريجيونال اس دي ار. هذيك الدعم اللي كتعطي للجهة
وهذاك الدعم اللي غتعطي وزاره الفلاحه في اطار جينيراسيون غرين، في اطار الجيل الاخضر دابا حاليا، وهذاك الدور اللي كيتلعبوا وكالات ديال التنميه الفلاحيه، وهذاك الدور اللي كيلعبوا مكتب التنميه التعاون، وهذاك الدور اللي كتلعبوا دار الصانع، وهذاك الدور اللي كيلعبوا مجموعه ديال المتدخلين، علاش ما يدارش؟ الابناء كذلك. واش عندنا حنا الابناء في لو نور تجمع غير لي بارن، ما يمكنش تساهم في التنميه. La région, c'est pas région d'épargne. Il faut qu'il y ait une contribution, une contribution du système bancaire marocain في le financement du développement. في الاس دي ار خاص الابناء تحمل مسؤوليتها. جيتي بان فون لان اليوم، وهذا الشيء علاش كنقول انا دون لو كادر ديال الاس دي ار دانفيستيسمون، الدوله اليوم ما غتمشيش ديك الدعم المباشر، غادي يتسارع. اذا خاص اليوم، ونقول لكم واحد القضيه بتجربتي المتواضعه، شنو عطانا هاد الدعم المباشر وهاد الدعم ديالها؟ عطانا محترفين يصطادون الدعم في غياب دفتر تحملات، في غياب ليتود دامباكت، صبحوا دي كوبيراتيف دي زونتربريز ديال ليكونومي سوسيال اي سوليدار يصطادون الدعم. هادشي اللي ما عطاش لا فالور اجوتي. قد جبر ان الميغ زونتربريز ديال ليكونومي سوسيال اي سوليدار كي ترافاي كي بوس ما تمش الدعم ديالو، يعني كاين محترفين ديال الدعم. اليوم خصنا نساليو مع هادشي si on veut une vraie émergence de l'économie sociale et solidaire. La huitième piste de réflexion, اليوم الاختيارات الاستراتيجية اللي عندنا في بلادنا خص إدماج ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني في لاشين دو فالور. On parle sur l'industrie automobile, on parle sur l'industrie aéronautique. اليوم في l'industrie automobile في l'Allemagne, c'est une puissance économique, une puissance industrielle. Vous connaissez qui sont les composantes qui travaillent avec les grandes, les grandes marques d'automobile en Allemagne. Ce sont des coopératives. L'industrie aéronautique européenne qui est à Toulouse. مشيت لها شو كنلقى انا سبي ديك الايرباص غادي نلقى لي كون سوسيتي نو سون دي كوبيراتيف مي دون لو كات لا شين دو فالور كيتسمى سكوب سوسيتي كوبيراتيف مي كي دون لو كات دو شين دو فالور. اليوم في بلادنا خصنا نامنوا الا كنا كنامنوا ميد ان موروكو خص تكون موبيليزاسيون ديال لونسون دي زاكتور. ملي كديرها مقاوله كبيره ممكن ديرها 100 تعاونيه بواحد الشكل اللي هو جد. لان شوف اليوم نصوي ان بتي بو كلير قوه لي زونتربريز ديال ليكونومي سوسيال اي سوليدير سي لا كاليتي دو لور برودوي. سي لا كاليتي دو لور برودوي وكيل est moins compétitif. النقطة التاسعة البيست دو ريفليكسيون خص هيئة وطنية يتكلف بإنعاش الاقتصاد الاجتماعي والتضامني. هاد المؤسسة الوطنية جا الوقت وانا غادي نقولها لكم ما يكونش عندها الدور ديال تنسق، لا انتهى التنسيق. لا كورديناسيون كان في 2015 مع الكونسي ايكونوميك اي سوسيال، لا كورديناسيون دو لونسومبل دي انترفونون، لا اليوم خصها تجمع. كنقلبوا على لا بون غوفرنانس، قلنا ترشيد اليوم تجميع مجموعه ديال المؤسسات العموميه، لا اليوم ما نقولش نجمعوا لوديكو مكتب التنميه التعاون مع وكاله التنميه الاجتماعيه، لا اليوم خصنا نقولوا خص اليوم الحل جديد للاقتصاد الاجتماعي والتضامني، حل مكتب التنميه التعاون، حل وكاله التنميه الفلاحيه، حل مؤسسه دار الصانع، حل وكاله التنميه الاجتماعيه، وتجميعهم في اطار مؤسسه واحده. ملي كلهم كيخدموا في ليكونومي سوسيال سوليدار، لا ماشي نخلي انا هادي لان فيها ان غران بودجي، فيها ان غران ميسيو، في مي غران امي كي سون نومي، نو لو ماروك نيسيسيت سا.
نجمع هاد 4 المؤسسات في مؤسسه واحده. اخرين كيديروا التسويق ديال المنتوجات الفلاحيه، دار الصناع كدير التسويق ديال المنتوجات ديال الصناعه التقليديه والتعريف بالمنتوج ديال الصناعه التقليديه على ليترونجي او ماروك. لوديكو الى كومبان لي كوبيراتيف، لا دي اس الى ان رول، ونجمعهم باسكو لي ان فولونتي. نورمالمون كلشي انا غادي نجمع نحيد هادي باسكو لي ان غون بيدجي دي مليار. لاجونس ديفلوبمون يقول لا ما نقيسش فيها، لا نقيس فيها. خصني نجمعوا مصلحه البلاد باغا هادشي. سي بور نوتر انتيري دو نوتر بيي، سي بور لانتيري ديال لي زاكتور ديال ليكونومي سوسيال اي سوليدير. من داخل هذه المؤسسه اليوم خصنا نوضعوا ان اوبزرفاتوار. خاص اليوم يكون مرصد وطني ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني، ان اوبزرفاتوار ناسيونال ليكونومي سوسيال اي سوليدير. علاش؟ اولا من اجل انتاج معطيات ومؤشرات حول الاقتصاد الاجتماعي والتضامني. اليوم ما عندناش مؤشرات. اليوم لا قلناش بون الاقتصاد الاجتماعي والتضامني كيلعب دوره، ولكن باش يكون اتراكتيف ما كنعرفوش حنا الاقتصاد الاجتماعي والتضامني شحال كيخدم، ما كنعرفوش المساهمه ديال الاقتصاد الاجتماعي في الناتج الداخلي الخام، في البرودوي انتيريور بروت، ما كنعرفوش الدور ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني في الادماج الاقتصادي والمهني، ما كنعرفوهاش. اليوم خص والسان ديال هذه الهيئه انا كنسميها، وانا كاع عندي اقتراح تكون الوكاله الوطني للانعاش الاقتصادي، الانعاش الاقتصاد، لاجونس ناسيونال دو بروموسيون دو ليكونومي سوسيال اي سوليدير qui regroupe ces 4 établissements doit fusionner avec l'Agence nationale de promotion de l'économie sociale et solidaire, bien sûr avec des instants, avec une gouvernance sous la tutelle du chef du gouvernement, avec l'ensemble des représentants des ministères. اليوم ما عارفينش l'observatoire. ملي كنقول l'observatoire ما عندناش مؤشرات. Par rapport en France, on connaît très bien l'économie sociale, la contribution de l'économie sociale et solidaire, le PIB en Espagne, etc. Dernière piste de réflexion هما شنو هو الدور ديال الجهات والجماعات الترابيه في هاد ضمان هاد التحول ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني في المغرب ما بعد كورونا. اذا كما قلت المشرع في لا لوا 111/14 بالنسبه للقانون اللي كينظم الجهات، اولا كيعطي الاختصاصات الذاتيه في الماده 82، الماده 82 ديال لا لوا 111/14 كيعطي هذا الاختصاص الذاتي. C'est des compétences propres de la promotion de l'économie sociale et solidaire et des produits régionaux. Ce n'est pas une compétence transférée, non, c'est une compétence propre. شنو هي اليوم؟ غادي نهضر على مجموعه ديال الاوراش اليوم اللي ممكن تلعب فيها الجماعات، اللي ممكن تلعب فيها الجهات، اما اوراش للاستمرار او اوراش اللي ممكن. اول حاجه الجهات، 12 جهه بالمغرب لم تكن مع اللحظه التاريخيه، في اللحظه ديال اعداد برنامج ديال التنميه الجهويه، ديال اعداد التصميم الجهوي لاعداد التراب. باسكو في اللحظه ملي كنقولوا لو بي دي ار كنقولوا هو ديك الكونطرا، ديك العقد اللي غيجمع الدوله مع الجهات واللي فيه الاختيارات الاستراتيجيه. علاش كنقول انا هذه الفكره؟ لان ما كانش فيها نقاش حقيقي ما بين مختلف مكونات ديال الجهات في المغرب 12. ما كانش لحظه مفصليه اللي نضمنوا فيها ديك الانتقال من التنميه المحليه الى التنميه المجاليه، الديفلوبمون لوكال الى الديفلوبمون تيريتوريال، بمعنى يكونوا الفاعلين اليوم كيمتلكوا هذا المشروع، بان سي نوتر بروجي، سي با البروجي ديال البيرو ديتود كي لا في l'ensemble des responsables dans la région qui l'ont fait.
نو، هذاك المشروع عندنا فيه الانتظارات ديالي، في حرقة الأسئلة ديالي il y est dans le PDR et dans le schéma région de l'aménagement du territoire. ما كاينش فيه هذا النقاش المجتمعي تاع البيرو ديتود، وكأن البي دي ار وصلات سي كيسيون تكنيك او فيت في. وعلما ان 12 جهه كلهم ترجعوا البي دي ار من طرف وزاره الداخليه، يمكن الطموحات تفوق الامكانيات، كلهم اغوفوار. اذا اليوم مع البوبليكاسيون، مع الخروج ديال النموذج التنموي الجديد، اصبح ضروري على الجهات de revoir et de relire les PDR et les schémas régionaux de l'aménagement du territoire، وانها تحاول تلقى واحد الالتقائيه، تعاود ماشي بون خص تعاود تقرا وتلقى فيه وتادابتي واحد النوع ديال لادابتاسيون مع لو باكت ناسيونال بور لو ديفلوبمون، مع الميثاق الوطني للتنميه. هاد الكوريلاسيون غتكون لحظه مفصليه باش تعبر الجهات ويكون واحد المرجع مشترك اللي كيوجه مختلف من الفاعلين ديال التنميه وديال الاقتصاد الاجتماعي بشكل عام. ثاني شيء، خص اليوم الجهات دو ميتر اون بلاس معايير ديال الدعم ولي سيبور اللي ممكن توجه لي زاكتور ديال ليكونومي سوسيال سوليدير، لا من ناحيه ديال التمويل، لا من ناحيه ديال المكابره، لا من ناحيه ديال الديفلوب. النقطه الثالثه بالنسبه للدور ديال الجهات هو خص تدمج الاقتصاد الاجتماعي والتضامني في الاتفاقيه ديال التعاون اللاممركز. علاش؟ باش نضمنوا الاقتصاد الاجتماعي والتضامني يستافد من الخبرات اللي كاينه مثلا في شمال البحر الابيض المتوسط، ويصدر الخبره ديال الاقتصاد الاجتماعي الاقتصاد الاجتماعي والتضامني المغربي الى جهات افريقيه. نلقاو لو نور de la Méditerranée، c'est d'échanger et d'apprendre les bonnes pratiques et de transférer، بمعنى كنوجدوا البعد ديالنا المتوسطي او الاطلسي مع العمق الافريقي. هذه من بين الحسنات ديال جهات الشرق، خصوص مع جوج جهات فرنسيه، l'Occitanie, la région de l'Occitanie ou la région de Grand Est، avec 5 جهات إفريقية dans le cadre ديال الترانسفير ديال l'économie sociale et solidaire et ديال le coaching territorial. خص كذلك بالنسبة للدور ديال الجهات خصها تعمل على برامج ديال الدعم ديال التسويق، التسويق أهو نيفو. أولا مؤسسة المعارض الجهوية ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني، وحتى الجامعات الترابية خص يكون معرض جهوي سنوي ديال المعرض الجهوي، ماشي غير عرض المنتوجات، واحد اللقاء كيتلاقاو فيه الفاعلين ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني ديال الجهات، كيتقاسموا التجارب، كيتقاسموا دي ريفليكسيون، كيتقاسموا دي زومبيسيون. اذا ما تلاقاوش في هذه المحطه هذه، عمر ما غيكون عندك اقتصاد اجتماعي وتضامني قوي. خاص يتم الإحداث ديال أسواق ومتاجر تضامنية. علاش في العريش ما يكونش أسواق تضامنية؟ نجي أنا كيطيح لي واحد السوق ب 12 مليون ديال الدرهم، وكنعطي واحد السمية مركب تجاري ما عنده حتى سونس ديال لاتراكتيفيتي، ما عندوش واحد النوع، ما عندوش كما كنقولوا حنا معنى ديال الجاذبية. وكي الا خلقت انا بوتيك سوليدير مثلا، شوب اند كوب لاراش شوبينغ كوب اوف كوبيراتيفز دو العريش، شوب اند كوب، ولكن عندها سونس، عندها حتى الجاذبيه. كنقوي من الجاذبيه ديال المدينه، كنقوي من الجاذبيه ديال الجهه الى غير ذلك. اذا اليوم خصنا نشتغلوا
على هذا النوع ديال الاسواق وعلى هذا النوع ديال لي بوتيك سوليدير. كذلك علاش ما نخدموش على لا مارك، على اللابيل ريجيونال بالنسبه لي برودوي ديال ليكونومي سوسيال سوليدير. المساعده في التسويق للتعاونيات، شتي الا ما خدمناش على لا مارك. اليوم اون ترافاي سور لا مارك ميد ان موروكو. علاش حنا غدا ما نخدموش على ميد ان لاراج، ميد ان ريجيون طنجة تطوان الحسيمه، ميد ان اورينتال. وغادي نشوفوه، حنا غادي نشوفوا التجربه ديال كومون اون فا ترافايي سور لا مارك et le label pour les produits terroirs de la région de l'Oriental, mais d'une manière professionnelle. Parce que la compétitivité, l'attractivité, la différenciation ne se jouent pas tout simplement sur les infrastructures. Et se joue aussi sur des éléments nettement qualitatifs. La marque et la label, c'est une composante. Par exemple, moi je suis très touché. Par exemple, ça fait 2 ans que j'ai visité donc la région de Grand Est, donc à Strasbourg. Donc, quand il y a la mission du marketing territorial et l'intelligence économique. Bon, c'est ça ma spécialité. C'est-à-dire, croyez-moi, بلي petites choses اللي ما طيحلكش على البا كيديروا هما الماركتينغ تيريتوريال. هما سالاو مع داك الشيء ديال الماركتينغ ديال تي جي في وكذا. نو في الماركتينغ تيريتوريال بالبرودوي لوكال. لو توريزم ما كيهضرش على لي زوتيل، نو كيهضر على ليكوتوريزم، كيهضر على الجبل، كيهضر على لا فوري. حنا باقي كنهضروا على لوتيل 5 étoiles بانيا اكسترا. نو actuellement je travaille sur un projet avec l'Organisation des Nations Unies de développement industriel, l'ONUDI, qui s'installe à Vienne. Vous connaissez quel projet de travail? مع كوفيد اليوم sincèrement pour vous اليوم مع كوفيد فين توجهنا؟ على من بدينا كنقلبوا؟ واش بدينا كنقلبوا من هذه ملي جينا كوفيد كنا كنقلبوا على واش كنا كنقلبوا على البيض البلدي، على العسل، ولا على فاست فود، على بيتزا هات؟ كاين لا طوندونس actuellement dans le monde de consommer responsable. Dans le monde. Actuellement, dans le cadre de l'ONUDI, le tourisme, il travaille sur une nouvelle approche, ce qu'on appelle l'approche du cluster. C'est quoi l'approche cluster? L'approche du cluster, tout simplement, fait 3 composantes. Il y a produit terroir, l'artisanat, produit terroir, l'artisanat, ou il y a le volet écologique. 3 composantes. C'est ce qu'on appelle actuellement l'approche cluster. Et 5e élément, c'est le développement du coaching territorial par la région, bien sûr. Donc, le coaching territorial, c'est un programme, pour vous dire. Donc, c'est un programme. La seule région qui attire profit de ce programme, c'est la région de l'Oriental. علما أن هذا البروغرام داير مجموعة الجهات الإفريقية، وبأن لو سياج ديال السي جي إلو d'Afrique c'est à Rabat. Donc ça veut dire بهذا البروغرام ديال الكوتشينغ تيريتوريال اليوم غادي يمشي للكير. ما عطيناش أهمية للكوتشينغ تيريتوريال، sachant que le président de CGLU du monde, de l'Alam, il appartient à la région de Taza, il appartient à la région de Tanger Tétouan Al-Husseima. C'est l'ex-maire d'Al-Husseima, c'est M. Boudra, qui était actuellement le président. On ne tire pas de profit. Un programme vraiment, c'est un programme d'excellence. Coaching territorial, les coachs territoriaux, ils ont un rôle à jouer dans ce sens. Et 6e élément, c'est
qu'il faut qu'il y ait un octroi des prix régionaux de l'économie sociale et solidaire. Bien sûr, il faut qu'il y ait des dispositifs de partenariat pour من اجل التمويل ديال الابحاث الاكاديميه في مجال ديال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني. اي اونفان خص جميع الجهات تشتغل على منصه لوجستيكيه لتثمين منتوجات ديال المجاليه مي واحد المقاربه ديال لابروش كلوستر. المنصات اللوجستيكيه اللي دارت في مخطط المغرب الاخضر لا اقول انا فشلت لا، ولكن était mal démarré, était mal fonctionné. Vous connaissez pourquoi? Parce qu'elle était faite sans la concertation des agriculteurs, des petits producteurs. On est conscient في la région de l'Oriental de ça. كما كنقولها لكم دائما الحاجه اللي كديرها بلا بيا ما كديرها ضدك، واخا تكون كما بغى يكون كما بغى يكون التكلفه ديالها الجماليه ديال اكسترا. هنا غادي نشوفوا دونك c'est bien sûr c'est une plateforme pilote au niveau national. Donc c'est la première plateforme là غادي تشتغل l'approche cluster. Donc la présentation, donc c'est moi que je présente avec le président de la région Grand Est et le président de la région de l'Oriental, bien sûr parce qu'il y a une coopération qui était forte avec la région Grand Est. Bon, la plateforme de la valorisation des produits de terroir de l'Oriental, c'est un projet phare pour la région de l'Oriental. اسمحوا لي المنصه اللوجستيكيه لتثمين المنتوجات المجاليه ديال جهه الشرق هو مشروع هام لجهه الشرق. علاش؟ اولا غادي يحقق واحد 3 ديال الاهداف ولا 4 الاهداف الاساسيه. اولا غادي يقوي الانتاجيه ديال المنتوجات لدى التعاونيات ديال جهه الشرق. ثانيا هو انه غادي يعزز من التنافسيه ديال المنتوجات المجاريه ديال جهه الشرق. يعني كما كتشوفوا الكليمونتين دو باركان سي ليكسيلون او ماروك، لي دات دازيزا دونك كتشوفوا التمر ديال عزيزه اللوز اكسيتيرا. دونك غنشوف لونسون برودوي المجالات المجاريه. ثاني حاجه غادي يساهم في التسويق ديال هاد المنتوجات المجاليه في لي كونت سيرفاس ديال لا بلاتفورم. حنا غادي نشوفوها. اذا قلت لكم انا المقاربه اللي تم الاعتماد عليها في هذه المنصه اللوجستيكيه هي مقاربه ديال ماركت سيستم ديفلوبمنت. معناه من لا برودكسيون حتى لا كوميرسيزاسيون، ستادير لا شين دو فالور، التنظيم ديال لا شين دو فالور اللي متعلقه بلي برودوي تيروار ديال لا ريجيون دو لوريونتال. دونك لا برودكسيون لوجيستيكامون فالوريزاسيون اي لا كوميرسيزاسيون. لي برودوي تيروار لي سيبل كي مجموعه ديال المنتوجات المجاليه فيها العسل، فيها الليدات، فيها الاعشاب الطبيه والعطريه خصوص ازير، لان جهه الشرق كتنتج 60% من المنتوج الوطني ديال الغمعه. كاين زيت الزيتون، كاين الزيتون، كاين الكاكتوس الهنديه، كاين لي تروف، كاين الكسكس، كاين الكوما، الكمون البلدي. مكونات ديال هذه المنصه اللوجستيكيه هي تمتد على واحد المساحه سوبرفيسي دو 5 هكتار، فيه غادي يكونوا مراكز ديال التجميع على المستوى ديال 7 الاقاليم خارج وجده. غيكونوا فيها دي زونيتي، احنا غادي نشوفهم دي زونيتي دو كونديسيونمون اللي مهم. هذا هو اللي باش قلت لكم انا لابروش كلوستر. هو غادي يكون داخل المنصه اللوجستيكيه لابوراتوار مختبر تحاليل وديال السلامه الغذائيه وديال مراقبه الجوده. شكون غادي تكون فيه؟ لونسا، المكتب الوطني للسلامه الصحيه، تم في لا بلاتفورم. غتكون فيها الجامعه عن طريق recherche et développement, c'est-à-dire les doctorants خصوص اللي كيشتغلوا في tout ce qui est alimentaire, c'est-à-dire un laboratoire dédié à la recherche et développement, mais la recherche et développement qui était liée aux produits de terroir de la région de l'Oriental, c'est-à-dire خص يكون مختبر ديال هذا. un centre d'innovation dédié aux jeunes ديال الابتكار. غيكون فيه لي جون لي لوريات ديال الانسا اكسيتيرا. دونك اللي غادي يشتغلوا على دابا كنسميوه بالتسويق الرقمي. غيكون فيها ان ستركتور، غيكون داخل ديال لا بلاتفورم
غيكون فيها لان مساحه ديال 5 الهكتارات 250 مليون ديال الدرهم. غنقول لكم حاليا تسالات البلاتفورم، دونك الافتتاح ديالها بروشينمون. غادي يكون فيها اون بلاتفورم نيميريك لي جون ديال لا ريجون دو لوريونتال اللي غادي يسوقوا المنتوجات ديال التعاونيات دون لو كادر ديال اي كوميرس. اي او سان ديال لا بلاتفورم كاين سكون ابل ان مارشي سوليدير، سوق تضامني ديال اللي كيعرف بالمنتوجات. اذا الرفع من التنافسيه الى غير سانسيرمون. المكتب السابق لو بريزيدون السابق والحالي كان عندهم كان هذا الوعي، بان واعيين بان جهه الشرق ما يمكن لهاش تجيب الشركات الكبرى، ما يمكن لهاش، ولكن فهموا بان الاقتصاد الاجتماعي والتضامني هو القادر اولا على احداث مناصب الشغل، على خلق الثروه، لا كرياسيون دو ريشيس بريمو. سكوندو عارفين بان جهه الشرق ممكن تميز وممكن تنافس الا بقوه الاقتصاد الاجتماعي والتضامن. لي ميزور داكومبانيمون هذا المهم. هنا الاختلاف. اولا غيكون فيها المنصه اللوجستيكيه، غيكون التاطير، غيكون السيرتيفيكاسيون، لان بارفوا ما هضرناش عليها. هو ان اليوم المشكل اللي عند مقاولات الاقتصاد الاجتماعي والتضامني هو ديال شهاده السلامه الصحيه. المنتوج ديالهم اكسيلون مي ما عندهمش ما عندهمش السيرتيفيكا ديال لونسا، لان خصهم واحد المجموعه ديال المعايير باش يحصلوا عليها. ولكن لا بلاتفورم il va l'offrir. انا غادي ناخذ ديالو، غناخذ المنتوج ديالو بروت ونعطيه لا سيرتيفيكاسيون. او ميم طون، وهذا هو المهم، هو لو بري فينانسمون، هو التمويل خلال الموسم الفلاحي. علاش؟ باش نضمن لو برودوي ديال ديك التعاوني يجيني لا بلاتفورم. الشيء اللي ما مولتوش انا قبل ما ينتج خويا ما غيجيبليش المنتوج ديالو. خصني نديرو التمويل مسبق بيان سور افيك ان كونطرا، اللي نتفقوا عليها، وهذا هو المهم. ولكن النقاش في عمليه ديال التشخيص اللي دارت هو ان هذه لا بلاتفورم ديالكم. قلنا شنو هي الحاجيات، قولوا لنا شنو بغيتوا، شنو هي الانتظارات ديالكم من هاد لا بلاتفورم. لا ريجيون سي ان اوتي، اما سي فوتر بلاتفورم، سي با نوتر بلاتفورم، سي فوتر بلاتفورم. في العمليه في الفوكس جروب كنا ترافاي افيك لونسومبل دي كوبيراتيف باش طلع هاد. اذا البري فينانسمون هو مهم، لان ما حد كاين الوسطاء les intermédiaires sur le marché, c'est difficile d'avoir le produit. Donc, pour assurer l'écoulement du produit, il faut qu'il y ait un dispositif de préfinancement. Donc, قبل ما نمشي لا كونكلوزيون، سمحوا لي طولت، غادي تسمحوا لي غادي نوريكم كوم سا un film qu'on va voir ensemble sur la plateforme. Donc les composants ديالها وهذا. اذا كتشوفوا معايا السي احمد باينه؟ وضح سي عادل، وضح. يلا تري بيان، شكرا. تترسخ جهة الشرق في جذورها الوطنية، فهي توجد في شمال شرقي المملكة المغربية، ممتدة على مساحة تبلغ 90,000 كيلومتر مربع. تربطها شبكة واسعة من النقل الأرضي بالجهات الأخرى للمملكة. شبكة من الطرقات تتوزع بين الطريق السيار A2 والطرق الوطنية، وأيضا السكة الحديدية. بصفتها جهة حدودية، تعد جهة الشرق جهة مفتوحة على العالم لتوفرها على 3 مطارات في وجدة والناظور وبوعرفة. تجعل هذه المطارات من جهة الشرق وجهة تبعد بمعدل 3 ساعات من الطيران من أهم العواصم الإفريقية والأوروبية، مما يتيح لها استقبال 4 ملايين وافد كل سنة. كما تتوفر جهة الشرق على ميناء بن نصار في الناظور، ويعد منصة ملائمة للصادرات من منتجات جهة الشرق، وعلى ميناء الناظور الجديد وستميد من أكبر موانئ حوض البحر المتوسط، وعلى ميناء الصيد والترفيه راس الماء، وميناءين ترفيهيين مارينا أطليون ومارينا سعيد يمن.
تشمل الجهة أقطابا حضرية حديثة وتتمتع بمناطق داخلية خلابة وبانوراما طبيعية غنية ومتنوعة تتراوح بين الواجهات المتوسطية والمرتفعات الجبلية والسهول الخضراء والواحات الصحراوية. فأسهم استثمار هذه الثروة وهذا التنوع في الازدهار السوسيو اقتصادي للجهة. في شقها الفلاحي تتركز 35% من اليد العاملة في النشاط الفلاحي الذي يمثل أول مشغل في الجهة. تتواجد في جهة الشرق أكثر من 1200 منظمة مهنية فلاحية تضم زهاء 47 منخرط، أي ما يعادل 7% من الفئة العاملة في الجهة. وتوفر هذه المنظمات بدورها عددا هاما من مناصب الشغل المباشرة وغير المباشرة. على مجموع الإنتاج الفلاحي للجهة توفر المنتجات الفلاحية المحلية إمكانيات كامنة هامة، وهي منتجات موجهة للأسواق المحلية والخارجية، ويتم ترويجها أيضا خلال المعارض والأسواق الموسمية الوطنية والدولية. وفي هذا السياق اتخذ مجلس جهة الشرق بدعم من شركائه الإقليميين والمؤسساتيين قرار تهيئة منصة لوجستية لتثمين المنتجات المحلية للجهة تم إحداثها على مساحة 5 هكتارات، وتم تجهيزها في القطب التكنولوجي لوجدة على الطريق السريع المؤدي إلى بركان، القطب الفلاحي بامتياز. وتبعد المنصة عن مدينة وجدة ب7 كيلومترات وتوجد قرب مطار وجدة أنجاد. وكما صرح بذلك السيد رئيس مجلس جهة الشرق عند الإعلان عن المشروع، ستعزز هذه المنصة من تنافسية التعاونيات وستستهدف المجالات الواعدة في الجهة. ستتيح هذه المنصة من بين أمور أخرى تنمية الفلاحة التضامنية والمنصفة، تسويق وتصدير المنتجات الفلاحية، تثمين أسرار المهارات الجهوية، وخلق مناصب الشغل. على مستوى العمليات تستجيب المنصة اللوجستية ل4 أولويات: التثمين، التعبئة، التغليف، تشجيع وتسويق المنتجات المحلية لجهة الشرق. تتضمن هذه المنصة عدة قطاعات فلاحية، وخاصة قطاع التمور عزيزة بامتياز، قطاع التوابل الكامون، قطاع زيت الزيتون وزيوت المائدة، قطاع اللوز، العسل، الكسكس، وقطاع النباتات العطرية والطبية كنبتة إكليل الجبل الآزير. وهكذا تتمحور المنصة حول فضاءات وظيفية مزودة ببنيات تحتية لاستلام ومعالجة المواد الأولية الآتية من إنتاج التعاونيات: صفة الاستلام، الوزن، الرفع والمناولة. تتوفر مختلف أنواع مواد التغليف والتعبئة أيضا على منطقة للتخزين، مع توفير مخازن باردة وجافة، وكذا منطقة للتجفيف، وفضاءات للتعبئة تنتظم في خطوط للتغليف ومراكز للتوسيم بالملصقات الخاصة التي تلبي حاجيات مختلف القطاعات: آلة تعبئة العسل، آلات التكييس، التعبئة في الزجاج، والتعبئة في القنينات. تتضمن المنصة أيضا أرصفة للشحن سهلة الولوج للزبائن حتى يتم النقل المباشر للمنتجات المعبأة بهدف تسويقها. لإتاحة ظهور أكبر للمنتجات التعاونيات تضم المنصة معرضا وسوقا تضامنية لتسويق المنتجات للعموم، وفضاء مخصصا للبلدان الإفريقية والشركاء. كما أن المنصة مجهزة بمركز يضم عدة قاعات للتكوين لفائدة التعاونيات. تبقى منتجات المنصة موجهة للسوق الوطني والدولي من خلال عدة قنوات، حيث سيلعب التسويق الإلكتروني دورا جوهريا. المنصة مجهزة أيضا بمختبر للجودة وبشباك أوحد يشمل الخدمات الجمركية ووكالة للمكتب الوطني للسلامة الصحية للمنتجات الغذائية لونسا. يعد توجه المنصة اللوجستية لتثمين المنتجات الفلاحية المحلية توجها مميزا، لأنه تم تصميمها وفق تصور هندسي يجعلها تندمج بانسجام مع محيطها، فقد تم بناء بناياتها وفق معايير تتيح استهلاكا أمثلا للطاقة وتعزيزا للتنمية المستدامة، كما تسهل ولوج الأشخاص ذوي الاحتياجات الخاصة. بفضل هذا المشروع
لنعطي دفعة أقوى للمنتجات الفلاحية المحلية لجهة الشرق، وفرصة تضمن تقاسم النكهات والمزايا التي تدخل السرور على أهل هذه الجهة مع أكبر عدد من الناس في المغرب وعبر دول العالم. Merci. Donc, باقي لي une seule. Donc, enfin, pour la conclusion, تنمية الاقتصاد الاجتماعي التضامني هو صيرورة طويلة الأمد. إذا تحويل ديال من الاقتصاد الاجتماعي دو ريباراسيون إلى الاقتصاد الاجتماعي الترانسفورماسيون ما غيداش ما بين اليوم وغدا، ومحتاج الهيكله ديال ان ايكو سيستيم، لا ميزون ريزو، خص وضع الشبكات ديال لي ديفيرونت ستركتور ديال الاقتصاد الاجتماعي التضامني. في الاخير شكرا لكم.